بتعمل عامه ايه في وقتك الفاضي لما مش بيكون عندك شغل؟ هل بتقرا، بتسافر، بحب السفر جدا جدا جدا. بره مصر ولا جوه مصر؟ وات ايفر، بس على حسب بقى المود جاي لايه يعني، او الطاقه. يعني في سفريات بتبقي قادره تفرهدي فيها عايزه تفرهدي فيها نفسك وتشوفي وتتنططي وتروحي وتيجي. وفي اوقات بتبقي انت عايزه شويه هدي الدنيا، تركليسي شويه. مديتيشن وكده طبعا. ده في حد ذاته بيبقى غرض لسفر لوحده، المديتيشن ده. ده اكيد بعد بقى شغل تقيل مثلا او كده او مجهود لازم بتبقى عايز تفصل بقى شويه، صح؟ لازم لان ببقى بطلع دخان خلاص. لازم مش تحتاج ان انت تفضي شويه دماغك بقى ونفسك. بطلع دخان يعني دلوقتي بطلع دخان، هتسافر بقى بص كده في وقت لقيت هتسافر بعد مسلسل حرب. طب كنت قلت لنا جينا وقت تاني. لا انا قصدي انه انا من الناس اللي ببقى بخرج من الشغل مكتفي بقى وعايز بقى انفس. بايظ ذهنيا وجسديا ونفسيا وكل حاجه. ببقى محتاج ريفريش تاني عشان اعرف اشتغل واقف على رجلي يعني. ودي حاجه في حد ذاتها عموما بتبقى ممتعه للبني ادم، حتى لو انت ما عندكش حاجه. سافر يا عم، شوف طبيعه ربنا، شوف الناس، شوف ناس جديده، شوف حاجات جديده مختلفه، مر بتجارب مختلفه كده يعني. بتعمل ايه تاني مثلا؟ بتقرا؟ بحب بلعب بلاي ستيشن. حلو. بلاي ستيشن، كوره طبعا برضه. كل حاجه. مع بسنت ولا مع مين؟ يعني بسنت كانت بقت مؤخرا بتظهر في الصوره. بتلعب معاك؟ يعني جبنا بلاي ستيشن بقى، وابتدينا نقعد بقى نكسر مع بعض. طب حلو والله الموضوع مسلي. موت. بحب اسمع مزيكا كتير، مزيكا مش غنى بس. طب انت من الفنانين مثلا اللي بتحب لما يكون عندك وقت فاضي تجرب حاجه جديده، تعمل حاجه، تتعلم حاجه جديده عشان الشغل، هوايه، ملاكمه زي ما انت مثلا، شطرنج، وات ايفر، تقعد تشتغل تشوف انا ناقصني ايه واكمله، ولا بتستنى لما الدنيا تبقى عايزاك تعمل؟ على حسب طاقتي. لانه ده في حد ذاته كمبدأ طبعا مهم يكون موجود جدا جدا. بس بتعمله مؤخرا ما بقاش كتير. مؤخرا دي يعني انت بتتكلمي في اخر كام سنه، ما بقاش كتير بحكم انشغال الوقت. لانه طاقتك بتتوزع على الوقت اللي عندك، فانت ما عندكيش وقت فاضي كتير، وبالتالي لو عندك نص يوم فاضي بتناميه غصب عنك لانك مجهده ومنهكه جدا جدا. فده بيخلي الموضوع يترتب عليه شويه تعطيل. لما يبتدي اقوم اقف على رجلي تاني، فابتدي بقى اشوف الحاجات اللي كانت ناقصاني، او الحاجات اللي انا وحشاني، او الحاجات اللي انا عايز اشتغل عليها، وات ايفر بقى ايه. اشترك في باقات واتشت الشهرية بتبدأ من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية تبدأ من 150 جنيه.